بمناسبة الإعلان على قائمة البهلوانات، ماذا بينا نسمعوا التصريح الأول نتاع مترشح الخيانة العسكرية تبون، باسكو نعلق على 4 دقائق تاعو لأنها مهمة جدا باش نوضحوا للشعب الجزائري واش حب يقول السيد هذا. نقول السيد على كل حال لأنه في الحق هو حيوان، ما معليش. مرحلة الخيانة عبرت بنزاهة الانتخابات يكونوا، وعكس ما راهم يظنوا أكثر الناس. يقول لكم الانتخابات يكونوا، حبيتوا ولا كرهتوا أيها الشعب الجزائري الانتخابات يكونوا. معناتها السيد هذا راهو يعني يتحدى الشارع، يتحدى المطلب الحقيقي للشعب، وراهو يقول الانتخابات يكونوا حبيتوا ولا كرهتوا، ويزيد يعلن باللي النسبة راح تكون مشرفة. بالنسبة محترمة جدا. احنا رانا ثاني ولاد الجزائر. بنسبة محترمة جدا، وحنا ثاني ولاد الجزائر. نفس الخماج هذا اللي كان يقول والله نطبق برنامج رئيس بوتفليقة مهما كانت الظروف، دركا او ولا. ومن بعد نحكيو على بعض الامورات، ومن بعد نزيدو نعريو كمسيو تبون، باسكو ماهيش قضيه كيما الناس اللي تهضر. حنا راح نعطيوك الارقام والاختلاسات نتاعك كامله، وحتى نسميو الشركات اللي اختلست معاها. انا نسمع الانين تاع اللي في اضرار ولا اللي في البيض ولا اللي. ايوا الشعب الجزائري السيد هذا يقول لكم نسمع في الانين نتاعكم. ما نعرف حسبكم قطوطه صغار ولا كلاب صغار ولا حيوانات صغار تاع انين. الشعب راهو يصرخ، موش انين يا خماج. صرخة الشعب، صرخة الثورية، ماهيش انين. لانه الشعب كبر ولا راجل ما يعرفش يأن. انت تأنوا اللي زيك، ونقول لك انت واللي زيك الذين ضربت عليهم الذلة والمسكنة الى يوم الدين. والفهم يفهم الاصل تاعك منين. في خشلة ولا اللي في الطرف ولا اللي في خميس الخشنة ولا في باغيين الانتخابات، راهم خايفين على مصير بلادهم، عندهم الحق يخافوا. التهديدات موجودة والله ما هي وهمية. اكبر تهديد على الجزائر هو تبون الخاين صالح قيادة الاركان والبهلوانات هذو اللي حوسوا يمشيو انتخابات باش يكملوا يقتلوا الشعب الجزائري ويغموا الصرخه الثوريه تاع الشعب الجزائري. وي هنا كيحلف ما غلطش، التهديدات كاينه والخطر كاين، انت هو الخطر. لازم البلاد تخرج من هذا المأزق. من بعد الانتخابات يكون فيه كلام، ولكن من بعد الانتخابات يكون فيه كلام. انا نفهمها على اساس تهديد، يعني بعد الانتخابات يكون فيه كلام. السيد هذا ما عنده برنامج، ما عنده خطة طريق، ما عنده حاجة. وتصريحا من الرحمن محمد الياس وجبهة القوى الحية، المدعو تبون يعتبر من سكون ابل ضوائر الصهيو إسرائيلية. البلاد جات بعد 9 أشهر بلا رئيس، راه في خطر كبير. محاولات يومية. شوف التصريحات من وراء البحر واش راهم يصرحوا. تصريحات سبقت تحطيم دول أخرى. تتذكروا انتوما اللي كان رئيس تاع دولة قابلتنا تبغي تتدخل بزاف في الأمور تاعنا وناسية الأمور تاعها. يهضر على فرنسا. لا mes chers compatriotes vivant en France, cette vermine de Tebboune, il parle de la France d'une manière laconique ou ironique ou comme vous voulez. Mais il a peur de nommer, de dire c'est la France, et il parle de Sarkozy. Monsieur Tebboune, qui appartient à l'internationalisme, parle de Sarkozy. هذا هو المترشح تاعكم أيها الشعب الجزائري. كلمة راجل مخابرات، il fait partie de l'internationalisme. كيفاش متدهورة عندها وكيفاش مظاهراتها وكيفاش اعتقالاتها وكيفاش لا ما تشوفش. نفس الدولة اللي يهضر عليها اللي هي فرنسا، هو يجي اشاك فوا يصلي لها ركعتين. شوف حنا وطالقين علينا الابواق تاعهم. الابواق يهضر علينا حنا ماناش ابواق فم الكلب، حنا رجال عليك. نو سوم دو فري بوليتيك دي استراتيج اي نو ميتريزون نوت سوجي. انت هو البوق يا شماته كي حاوزك السعيد بوتفليقه كوم ان شيان، دخلت لانيش نتاعك وسكت. كي عيط لك السيد خاين الاركان
اللي بيان سور كنت تشيبيو انت وياه وعندكم مصالح انت وياه، وخاصه المصالح نتاعك في تركيا، دونك وليت تجري كي الكلب ودوك تهضر على الابواق. وين كان فمك يا ما نقول لكش بوخ باسكو احترام للشعب الجزائري خليه يفهم واش حاب نقول. رئيسهم يوما ما قال الحاشيه نتاعو نكمل مع سوريا وانتهى بالجزائر. ماهيش ضحك هذه، ماهيش لعبه. اذا اختار رئيس، نرجع الجمهوريه بالشرعيه نتاعها، نحافظ. هذا اعتراف ضمني، نختار رئيس ونرجع للجمهوريه شرعيه تاعها. هذا الشماته راهو هو يستعرف بعد بلي ما كان لا جمهوريه لا شرعيه. دونك شكون حينتخب عليك؟ قلتها فمك بغل. ايها الشعب الجزائري لازم تفهموا وتحللوا الحديث، ما تكرهوه، على بالي تكرهوه بكل، مي باش تفهموا. انا شعرت معاويه من بعد ما اقوال ربي يدير تاويل. شعرت معاويه اللي يحكي عليها من الفتن اللي قاموا بها احبار اليهود في العهد الاول تاع الدوله الاسلاميه، باش تفهموا هذا منين جاي وين تابع. اما انا متحقق باللي الجزائريين الوطنيه تاعهم ما تمسكش، وعارفين الخير تاعهم وين راه، ويمشوا للانتخابات. يمشوا للانتخابات، ما نقولكش اغلبيه ساحقه ولا، ما تكون في نسبه مقبوله جدا جدا جدا. عارف، نسبه مقبوله جدا، بصح مش اغلبيه ساحقه، والوطنيه تاع الجزائريين ما تقاستش. بربي ان شاء الله لازم الشعب الجزائري يثبت له بلي ما تكونش انتخابات. وكيما الناس اللي يقولوا بعض ما نقولش الابواق انايا، بعض الزيقوات نتاع الجزائر يقولوا باللي رحماني قال مكاتب الانتخابات اللي يكونوا فيها انتخابات حرقوها فقط. لازم الشعب يحرقها باش يبين للعالم كما بين للعالم في 1 نوفمبر. ودوك نقولوا درك رأي الصحافة العالمية الأنغلوفونية وحتى الفرنسية واش فهمت من 1 نوفمبر هذا اللي فات. فين شي الخبير المرحلة الانتقالية أنا سبق لي وقلتها، قلت المؤمن لا يلدغ من جحر مرتين. كلمة حق أريد بها باطل. المسلم كيس فطن ولا يلدغ المؤمن من جحر مرتين. انت هو اللدغه نتاع الجحر الاول في النظام البوتفليقي والنظام اللي قبله. دونك المؤمن الجزائري محال يقبلك انت يا خماج باش تزيد تلدغو خطره اخرى. في بعض الاحيان جيل فيه جيل ما جربش. احنا جربنا وعشنا كل المراحل واخطر المراحل وقمنا بالواجبات نتاعنا، وما زالت عندنا التجربه وما زالت عندنا القوه، وما زلنا في السن اللي يسمح لنا باش نواجهوكم انتم بني الكلاب اللي كنتوا في اصل كل الازمات. جيل جرب وشفنا مرحله انتقاليه غالبا لا تعرفها كيفاش تبدا ولا واحد يعرف كيفاش تنتهي. فيه انحرافات، فيه انزلاقات، فيه اختراقات اللي واحد ما يتوقعها. من اكبر الاختراقات للجزائر المستقله 63 الناس اللي كيما تبون هذا واعوانهم من عناصر الاستعمار الحديث اللي ثبتوا الاستعمار الجديد في الجزائر. تبون يعتبر منهم، ونزيد ناكد عليها، تبون من رجال الصهيو الاسرائيليه العالميه، سكون ابل لي لوبي دانفلونس سيونيست دون لو موند اي برينسيبالمون دون لو موند عرب اي مسلمون. يستعمل ناس كيما هادو، والسيد هذا بربي ان شاء الله كي نلحقوا عليه سوف يحاكم جوساسه كيما ملزي اللي ما على بالناش اصلا وراه. ما نكملوش نسمعوه باسكو ما نقدرش، باسكو يطلع لي الغاز اكثر من هكا. دونك جو في فير ان بتي ريزومي. كاين واحد يقولوا له بن فليس، تبون هضرنا عليه. الاخر كوا اسمه ميهوبي. ميهوبي. بون ميهوبي لا حديث عليه على كل حال، لانه العيد حنا كي نهضروا على الرجال وما اشبه الرجال ما نهضروش عليهم. بن قرينه وبالعيد هذوك ما جابهم من الضحك قصيده ديكور. لكن عندنا 3 عناصر اللي هما بن فليس، هذا الخماش تاع تبون، وميهوبي. يعني على كل حال 4 بوتفليقيين وارنب كبير، ارنب بوتفليقي. دونك ما خرجناش من النظام البوتفليقي اللي يحوس يعاود يخرج بنفس الطريقه اللي كان بها. يعني خاين الاركان والناس اللي معاه وبن صالح اكسترا، هادو بكل نحاو صوره بوتفليقه، لكن الروح والعقليه والنظام السائد فهو بوتفليقي 100%. على هذه احنا نطلبوا التصعيد، وطالبين التصعيد من بكري. لما نقولوا للناس
وينكم اصحاب سلميه سلميه؟ لانه سلميه سلميه عندها حدود. وين كان مسيو بوشاشي سلميه سلميه؟ وين؟ ورانا رايحين كملوا في الحراك هكذا سلميه سلميه، راكم تنتصروا. رانا رايحين الانتخابات مزوره ماشي 100%، 10,000%، لانه حتى المرشحين نتحداهم انا يخرجوا للشعب برا ويديروا لا كومباني الكتورال تاعهم. جوستومون باش رحماني كاين اليوم الفليس تحاوز من باب حسن، يتحاوزوا من بارتو، وين يخرجوا يرجمهم الشعب كيما الشياطين. إلا سور لي كومونتير راهم يقولوا لك قائمة المترشحين هي من سلطنة بوتفليقة، الغوايوم. الشعب الكل فهمها، لكن درك الحل واش؟ قوة الشعب راهي في الشارع. حاليا صارت حاجة مليحة اعتبارا من تظاهرات 1 نوفمبر على الساحة العالمية من ناحية الصحافة، وخاصة الصحافة المتحدثة بالإنجليزية. راهم حطوا باللي تو سامبلومون الشعب الجزائري يطالب بالاستقلال، يعني كاين اعتراف ضمني باللي الجزائر راهي مستعمرة، والشعب انتفض باش يتحرر وطالب بالحرية. هذه حقيقة، لكن ما عندوش قيادة سياسية، ما يقدرش يسجل الهدف نتاعو، لأنه الهدف تسجلوا قيادة سياسية مرتكزة على القوة الشعبية. على هذه خلات ناس كيما هاد البهلوانات السرارقة البوندية عباد النار هادو وعباد الشمس يحكموا فينا احنا. Monsieur Rahmani, bonsoir. Est-ce qu'on peut revenir sur la déclaration, sur le tweet de Macron qui adresse un message au peuple algérien, soi-disant au peuple algérien. J'aimerais bien qu'on lise entre les lignes. De toute manière, le tweet de M. Macron, il est, pour moi, je le prends du côté complètement positif. Ça veut dire quoi? Là, il rejoint parfaitement la position de Poutine et la position de pas mal de présidents et d'instances internationales. C'est-à-dire, maintenant, à l'international, on ne parle plus du pouvoir en Algérie. On parle du peuple algérien. Donc, il a changé de veste. Je crois que, pour moi, la politique française de la métropole est en train de changer de cap par rapport à la situation en Algérie. Monsieur Rahmani, comment il a pu changer comme ça? On a su qu'il a fait plusieurs allers-retours en Algérie en catimini. Est-ce que c'est pas pour prendre des décisions et... Parce qu'on sent, on est d'accord que Tebboune, c'est l'élément de la France ou de ce que vous avez annoncé aujourd'hui. Donc, est-ce que ce message, il dit à la fin, je souhaite que nos amis algériens relèvent par le dialogue. Le dialogue oui. Avec qui? Nos amis algériens, déjà, ça reste abstrait. Est-ce qu'ils parlent des colons qui sont restés en Algérie? Ça, c'est ses amis. Les autres Algériens, à un moment donné, ils les ont méprisés. Quand le Gaïd Saleh, la Khaïn al-Arkan et compagnie Ibn Saleh, ils ont truandé la Constitution et le droit. La France a félicité. Et là, ils parlent de nos amis algériens. Je ne pense pas qu'ils parlent de Gaïd Saleh. Moi, je ne suis pas concerné. Je suis algérien, je ne suis pas concerné par ça. Moi, je ne suis pas une amie. Tout à fait. Voilà, tout simplement. Donc, ils parlent d'une entité, ce qu'on appelle le néocolonialisme. Donc, ils souhaitent que le néocolonialisme réellement perdure en Algérie, sauf sous une forme plus ou moins évoluée de dialogue, etc. Le peuple algérien, de toutes les façons, est anti-dialogue aujourd'hui. Il veut dialoguer avec personne. Le peuple algérien ne peut pas déjà dialoguer, parce que d'abord, il n'a pas une instance qui lui permette d'entretenir le dialogue, ni à l'international, ni à l'intérieur. Maintenant, à l'intérieur du pays, on dialogue avec qui? Avec des usurpateurs, avec des scélérats, avec des polycrates. On dialogue avec qui? Pourquoi dialoguer avec des gens qui ont volé le peuple? Mais on ne dialogue pas avec ces gens-là. Demain, avec une instance politique, on pourra dialoguer éventuellement s'il y a une force nationale qui réussit à faire un putsch et un coup d'État réel à cette bande de macros qui dirige l'Algérie. Peut-être qu'on pourra instaurer un dialogue entre une force manu militari qui a changé la situation et une entité politique représentant le peuple. Mais avec ces gens-là, mais on ne dialogue pas. Mais il n'y a pas de dialogue. On ne peut pas dialoguer. Monsieur Rahmani, quand vous entendez le dialogue de Tebboune et de Ben Fliss,
on a l'impression qu'ils sont, enfin, on sait qu'ils sont aveugles et sourds, c'est des sourds et muets de toutes les façons. On a l'impression que le Chab li kharaj al-barah, il n'est pas concerné. C'est-à-dire que là, il parle de intikhabat comme si demain il va y avoir intikhabat, même s'il y a un faible pourcentage. قالها تبون قالها رايحه تكون انتخابات حبيتو ولا كرهتو. هذا احتقار، هذه حقره للشعب الجزائري، هذا اكثر من حقره، سي ميبري توتال. Maintenant, il faut rendre justice aussi. Quoi qu'on sait que Ben Felice ارنب نتاع انتخابات ولا دوك عنده سبيسياليتي هو يجيبوه يعقبوا به الانتخابات بصح sur le plan du discours. Et le lièvre en fait. C'est le lièvre. بصح sur le plan du discours كاين فرق كبير. Ben Felice دار une déclaration تاعو en tant que patron de parti politique candidat au présidentiel, mais le discours تاعو عنده un discours politique. Mais تبون c'est même pas un discours, c'est des menaces, des sous-entendus, des je ne sais pas quoi. يعني لا علاقة بينهما ديجا، بصح في زوج يخدموا في النظام الفاسد. هذاك يلعب دور تاعو تاع قنونه تاع ارنب كيما يقولوا لا قنينه ولا شنو يقولوا لها، والاخر يلعب في الدور نتاعو كالكلب نتاع لاكورس اللي خيروا الاستعمار اللي في الجزائر باش يعقب به مرحله اخرى. توت فاصون لا كريز ماهيش حابسه، لكن سكي سور سي كو لا كان فات الانتخابات سي لا كاتاستروف افيك لا كريز ايكونوميك اللي راح تضرب الجزائر برك. بصح تبون انا نحترم واحد يسمي ساركوزي يسمي فرنسا. ما تهضرش هضره s'il y a une autre question. Oui. Non, on revient à Tebboune, M. Rahmani, parce que quand on entend parler, miskin, Medawalou, Masrak, Manhab, Oulado, ils sont gentils. Enfin, l'élément, c'est un personnage exemplaire. C'est-à-dire que il est président, il va régler tous les problèmes. Alors que il y a plein de dossiers le concernant, et vous en avez déjà parlé. Le dossier, أخطر ملف على تبون 300,000 سكن اجتماعي نهبت من طرف تبون. كيفاش داهم سي رحماني تكنيكمون كومون؟ تكنيكمون سي تري سامبل. سور لو بلون دو بودجي هادو تبناو في مختلف الولايات، عمرهم لا تبناو سور ان بابي بصح ما همش اكزيستونت. والشركات شركه مصريه، شركه تركيه، وشركه صينيه كانوا شركاء معه في تحويل هذه الاموال على اساس انهم بناو وخلصوا، لكن البنيان ما كانش وهما خلصوا. وبالطريقه هذه تحولت الدراهم من الخارج. بيان سور الشركات هذه دات المناب نتاعها، لا فيسكاليتي الجيريان ما دات والو، وتبون والكلان تاعو داو. ومنهم القايد صالح ثاني بلوا له فمو، بصح كلحو كان القايد صالح باسكو تبون الكلان تاعو ضربوا قريب 2.5 مليار دولار وعطاوك من الشاك راحه كما يقولوا. 5 مليار دولار. Parce qu'exactement, les 300 000 logements ont été évalués à peu près entre 3,5 et 4 milliards de dollars. C'est énorme. C'est énorme. Énorme. Alors que plein d'Algériens vivent dans la rue, dans la précarité. عاد الواحد مازالوا ما فرهوش معاهم. وهذا يحب يبقى président et régler tous les problèmes. مازال il a d'autres dossiers ملي كان يخدم au niveau de l'intérieur والولايات etc. تبون مسخ من ساسو راسو. il faut qu'il comprenne une chose تبون. كثر خير بعض النزاهات في الجزائر اللي هيكلت أجهزة المخابرات الجزائرية. الملفات تمشي ديما وجامي انقطعت. Et l'alimentation des dossiers ne s'est jamais estompée.